حبايبي عاملين ايه؟ بصوا النهارده عملنا دونيتس، حاجه زي الدونيتس وحاجه زي المولتو كده، طعمها تحفه، وعملناها على البوتاجاز باسهل طريقه، هشه وطريه. بصوا كده، هنقطع واحده معاكم ونوريكم، وهنزل لكم الطريقه في صندوق الوصف عشان تعملوها بالظبط جنب كوبايه شاي بقى، تبقى تحفه. يلا قطعي ورينا كده يا لولا. بصوا بقى، بصوا كده، شايفين؟ بصوا الشوكولاته جواها سايحه وجميله. قوموا جربوا الطريقه دي واتمنى تعجبكم، وانزلوا عندي في صندوق الوصف هتلاقوها الطريقه بالظبط، سهله جدا وبثلاث مكونات مش اكتر، وعلى البوتاجاز.